سلام البنات، هانيه بخير، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. البنات قلت لكم دائما نبقى نشارك معكم شي حاجه، والله البنات اليومين هذه ما قديتش نشارك معكم داكشي اللي كندير، صعيب باش تصوروا الشقاي، سمحوا لي. اليوم البنات جيت نشارك معكم التقليه. شكون اللي ما تعجبوش التقليه في رمضان؟ حنا بعدا اختي كنحماقوا على التقليه. اجي البنات نشارك معكم التقليه على طريقتي، مرحبا بكم، تبعوني ولا ما عرفت شي حاجة قولوها ليا. اي اقتراح البنات مرحبا، اي ملاحظة مرحبا والف مرحبا. انا هنا باش نتعلم منكم ماشي باش نعلمكم. مرحبا والف مرحبا، جيو نشارك معكم داكشي اللي كنعرف. ايوا البنات سلقت الكرشه اختي، سلقتها مزيان وصلتها. البنات اللي غيقولوا لي علاش ما كرتيهاش، صراحة كنشوف الناس اخرين كيكرطوها، ولكن حنا هنا عندنا في الاطلس بعدا حنايا عائلتي وداكشي كامل اللي كنعرف ما كنكرطوش اختي الكرشه، كنسلقوها كنغسلوها مزيان كنقطعوها كنديروها طيب. هنا البنات درتها في الكوكوط، درت معاها البصله، جوج بصلات البنات، درت الربيع، درت شي ربعه ديال الثومات زوينة لهاد الثومه البنات، نصبت لها. درت هنايا البنات درت التحميره، درت الحرقوم البلدي، درت سكينجبير، درت البزار، درت الربيع. واحد السيدة قالت لي فاش شاركت معكم الحريره قالت لي واش كديري الكمون في الحريره؟ لا اختي ما كنديرش الكمون في الحريره، هذاك راه الربيع مطحون كنستعملو انا بزاف البنات، كيعجبني وكيعطي واحد المذاق في الماكلة واعر. هنا البنات درت زيت البلدية ودرت شوية الزيت العادية غير شوية حيت داكشي كامل مشحم، راكم عارفين التقليه كتطلق الشحمه بزاف. ضروري اختي المساند الرسمي ديالنا هو الحار، ضروري اختي من الحرور. درت الحامض المصير، والبنات عرفتوا التقليه كتاخذ وقت صراحة بزاف في الطياب واخا تكون صغيرة ما عرفتش علاش. واحد البنت قالت لي ما ديريش الملحة، راه ما درتش الملحة في الاول حتى زدت الزيتون عاد درت الملحة. هنا البنات خليتها تشلض مزيان. هنا وريتكم الطويجين ديال الكفتة. ايوا هنا طابت البنات صراحة جات زوينة، غير كما قلت لكم كتاخدي شوية الوقت في الطياب، ولكن البنات جات واعرة. هنا فاش زدت لها الزيتون الاحمر زدت لها شوية ديال الملحة، حيت déjà اصلا كتسلقها مع شوية الملحة والحامض كتجي زوينة البنات، المذاق واعر صراحة الله. ماشي حيت انا زعما اللي درتها، ولكن البنات والله الا المذاق واعر. البنات كلا عندكم شي طريقه اخرى قولوها ليا، مرحبا والف مرحبا. البنات.